كترت التقارير عن أنه مصرف لبنان رح يوقف دعم سعر الصرف للاستيراد قريباً. يعني أسعار المواد الغذائية الأساسية والمحروقات والدواء والخبز بدها تتضاعف، ويعني نسبة الفقر بدها تزيد بشكل كبير، وجزء كبير من الناس بلبنان ما رح يكونوا قادرين يأمنوا أبسط مقومات الحياة. شو يعني رفع الدعم؟ بعد الانهيار تحددت سلع مدعومة، هي سلع كنا عم نستوردها بدولار عم بيكلف 1520 ليرة، مثل الدواء والمحروقات والقمح. رفع الدعم يعني رح نستوردها بالدولار حسب سعر السوق يلي قيمته اليوم تقريباً 7000 ليرة. يعني هالسلع يلي عم نستهلكها بشكل يومي مثل الخبز وموتور الحي وتنكة البنزين رح تتضاعف أسعارها 4 مرات تقريباً، ورح يصير يلعب سعرها مع سعر الدولار بالسوق السوداء. يعني كل ما يغلى الدولار وتدهورت قيمة الليرة كل ما غليت هالسلع. ليش رح يوقف الدعم؟ كان مصرف لبنان يدعم استيراد هالثلاث سلع من احتياطه بالعملات الأجنبية، يعني من الدولارات يلي بعدها موجودة بحساباته. كان يبيع مصرف لبنان هالدولارات للمستوردين بسعر الصرف الرسمي القديم حتى يسيطر على أسعارها وما تزداد بشكل جنوني. نحن مستمرين بالتعميم اللي عم يمول الاستيراد للمحروقات والقمح والأدوية. بس هيدا الاحتياطي بلش يخلص. السلة الغذائية يلي أقرها وزير الاقتصاد راؤول نعمة هيدي بتأمن كامل المكونات الغذائية، البروتين النباتية، البروتين الحيوانية. مصرف لبنان كان يدعم استيرادها من الدولارات يلي كان يصادرها من التحويلات الجاية عبر شركات تحويل الأموال. يعني وقت المغتربين كانوا عم يبعتوا دولار بالأشهر الماضية وكان مصرف لبنان عم بيصادرهم وعم بيعطي بدلهم ليرات. بس مصدر هالدولارات هيدا وقف وقت قرر مصرف لبنان بعد الانفجار أنه تندفع قيمة هالتحويلات بالدولار. يعني مصدر دعم السلة الغذائية طار. كيف وصلنا لهون؟ أغلب التحليلات عم بتركز على المؤشرات الاقتصادية مثل استنزاف احتياطات مصرف لبنان من الدولارات، بس الأهم هو أنه هالاحتياطات خلصت بسرعة غير مبررة، وفي حدا مسؤول عن سوء استعمال وإدارة هالاحتياطات. 1. أرقام مصرف لبنان. هالأرقام بتطرح أسئلة كتيرة. من أول السنة ولغاية نهاية شهر تموز 2020 بتفرجي الأرقام أنه مصرف لبنان صرف 6.58 مليار دولار من احتياطاته. بس الغريب أنه هالمبلغ هو 3 أضعاف القيمة يلي عن جد احتاجها لبنان لاستيراد القمح والمحروقات والدواء، ويلي ما تجاوزت 2.12 مليار دولار بحسب أرقام الجمارك اللبنانية. شو بيعني هالشي؟ بيعني أنه 4.46 مليار دولار طارت من الاحتياطات وما انصرفت على الدعم. أغلب التفسيرات لتفاوت الأرقام بيدل على إما تهريب أموال للمصارف وكبار المودعين يلي بيفسر عدم إقرار قانون الكابيتال كنترول بالمجلس. طار مشروع الكابيتال كنترول عن طاولة البرلمان بعد ما كان سحب أيضاً عن طاولة مجلس الوزراء. إما عمليات مالية مشبوهة فيها تفسر عرقلة موضوع التدقيق الجنائي بأرقام مصرف لبنان من قبل الشركات المختصة. علما أن بعض الاقتصاديين كمحمد زبيب شككوا في مدى تخصص الشركة في مجال التدقيق الجنائي. بكل الحالات اليوم رياض سلامة بيقول أنه باقي معه 30.7 مليار دولار من الاحتياطي، بس من 30 مليار في 5.7 مليار دولار عبارة عن اليورو بونز يلي بيملكها المصرف، واللي منا بالحقيقة لا سيولة بيقدر يستخدمها ولا سندات حدا بيقبل يشتريها بهالظروف. وفي كمان حوالي 17 مليار دولار غير قابلة للاستخدام، كمان لأنها بتشكل احتياطات إلزامية حطتها المصارف عن مصرف لبنان وممنوع تستعمل. بيفضل فإذن من 30 مليار المبلغ الممكن استخدامه حوالي 8 مليار دولار. هيدا الرقم على الورق، وبالواقع ما معروفة 8 مليارات شو هن بالضبط أو وين موظفهم سلامة وإذا كانوا كاملين. المعروف اليوم إنه في تقارير بتقول مصرف لبنان مش قادر فعلاً يكمل دعم استيراد القمح والمحروقات والدواء لأكثر من 3 أشهر لقدام. 2. السلة الغذائية. شو هي هالسلة؟ رح يوقف دعم السلة الغذائية، مش بس لأنه وقف مصدر الدولارات للدعم، بس كمان لأن السلة المدعومة ما كانت عم توصل لحدا تقريباً. على 300 سلعة في حدا قال شكراً؟ من أواخر أيار بلشوا التجار يستوردوا هالسلع المدعومة، بس بدل ما يبيعوها بالسعر المدعوم للناس بداخل لبنان كانوا عم يستوردوها بالسعر المدعوم ويرجعوا يصدروها لبرا ليستفيدوا من حقها بالدولار النقدي. بالأشهر الأربعة الأخيرة ضاعفت صادرات الحبوب مثلاً بأكثر من 6 مرات نتيجة هالعمليات، مع العلم أنه أغلب هالسلع ما بينتجها ولا بيزرعها لبنان ومحتاج لإلها. فاليوم مشروع دعم السلة الغذائية يعتبر أنه فشل، وما في محاسبة على كيف ومين ساهم وسبب فشل تطبيق الدعم.
بين قلة كفاءة الحكومة ودهاليز مصرف لبنان رح يطير الدعم قريباً، والانهيار الاقتصادي رح يصير أقسى وأقسى على الناس. وبعد ما حدا قدم حل غير إنه نلعب مع صندوق النقد لعبة إنه نحن ناطرينه وهو ناطرنا.